سلام حبيبات ديالي، كيف راكم؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا سيدي يا ربي. اليوم جيت نحضر معكم السبانخ ولا les épinards، كل واحد كيفاش كيسميهم، على شكل خبيزه ديالنا، بحال خبيزه ديال المغرب بقوله. البنات، كيف كتشوفوا معايا دابا الحبيبات ديالي، غندوزو. ها هما السبانخ ديالي مغسولين قطرو كيف كتشوفوا هيا. دابا غندوزو نقبطو هكا قبيضات باش نقطعوهم البنات، يعني بحال الشكل ديال الخبيزه. البنات، كنقطعوهم على شكل خبيزه بحال هكا. نديرو القبضة على حساب يدينا، على حساب اليد وشنو غتشد، كيف كتشوفوا معايا البنات. وغنبداو نقطعو يعني بحال شكل اللي كنقطعو خبيزه. نتمنى البنات تجربوهم، كيجيو روعه. نعوضو خبيزه البنات، كيف كتشوفوا معايا. دابا نكملوها بالتقطاع. شكرا لكم بزاف البنات، شكرا بزاف على التعليقات الزوينة ديالكم وعلى التشجيعات وعلى الدعم ديالكم. لا يخطيكم عليا الحبيبات ديالي، شكرا بزاف والله. كيف كتشوفوا معايا انا كملت التقطاع، يعني على شكل بحال الشكل ديال الخبيزه البنات. نقطعوهم، نكملوا الكمية ديالنا بالتقطاع ونتلاقاو. دابا ها هي الكمية كملتها. عندي نص كاس ديال الزيت العود البنات، ونص معلقه ديال الابزار، ونديرو التحميره والكمون، معلقه صغيرة ديال التحميره ومعلقة صغيرة ديال الكمون البنات. كيف غتشوفوا معايا، يعني نمشيو دقه دقه، حاجة حاجة. كمون البنات، يعني بحال الشكل اللي كنخدمو خبيزه. الاختلاف في الطياب يعني والطريقة. شوية د الملح البنات، حيت les épinards راكم عارفينهم مالحين، يعني ما نكثروش الملحة. قزبر ومعدنوس. نتمنى البنات تجربوهم، كيجيو روعه. نتوما البنات تقريبا يعني معلقه ما عامراش ديال الثومه، والحامض البنات تقريبا شي 4 ديال العواشق ديال الحامض. كيف كتشوفوا معايا انا كنخدم عيني ميزاني، ولكن نتوما عاوتاني 4 د العواشق هكاك على حساب الكمية اللي غادي ديروا ديال السبانخ ولا les épinards، كل واحد كيفاش كيسميهم. والهريسه البنات، الهريسه كتبقى على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي الحرور كاين اللي لا، ولكن كتعطي واحد البنه زوينة ملي كتكون لذيذة. صافي بحال هكا وحنا شاعلين البوطه. غادي نبقاو هي البنات، هي الخدمة ديالها هي التحراك، يعني قد ما البوطه شاعله وحنا كنحركو حتى كيطيح، حتى كيطيحوا، يعني كيف كتشوفوا معايا كنبقاو كنلعبوا معاهم حتى كيطيحوا. بقى تحركي تحركي تحركي، انتي كتحركي انتي كتحسي بها، يعني كطيب تقريبا شي 20 دقيقة هكاك، ما كاملاش البنات بحال هكا. يعني ها هو كيهبط، كتشوفوا الكمية في الكوكوط كتهبط. وتحرك البنات يعني باش ما يلصقش. كيف كتشوفوا معايا نبقاو نحركو نحركو. كيجيو لذاذ البنات، وغتجربوهم وغادي تقولوا لي في التعليقات الجاية، قولوا لي كيف جاكم. كيف كتشوفوا معايا انا راه ما كنحبس معكم الفيديو حيت ما كنبغيش نطول الفيديو. كيف كتشوفوا يعني هما كيطلقوا الماء ديالهم، يعني كيبقاو يطلقوا ديك الماء فيه كيطيبوا. والبنات ال partage للفيديو، les likes، هادشي اللي كنطلب منكم ديما البنات، les likes وال partage الحبيبات ديالي، ولا لا يخطيكم عليا. كيف كتشوفوا يعني ها هو بدا كيطيب دابا، les épinards بداو كيوجدوا. بقاو كنحركو كنحركو. هنا يعني كتبان لك يعني راه بدا كيطيب. هانتوما كيف كتشوفوا البنات، يعني بدا كيقل حتى الماء اللي كيطلقوا بدا كيقل، يعني بدا خصنا دابا نبقاو نقليوهم. كيجيو البنات روعه، يعني خبيزه خبيزه. نبقاو البنات كنحركو، يعني الخدمة هي التحراك، يعني اللي فيه الخدمة داك شوية ديال التحراك خصك تقابليه بالتحراك. شو كتشوفوا معايا في كوكوت، يعني باقي كيطلق شوية ديال الماء. وشكرا لكم بزاف البنات، والله شكرا على التشجيعات ديالكم وعلى les likes. انا كنشكركم بزاف على les likes ديالكم والتعليقات الزوينة الله يخطيكم عليا. كيف كتشوفوا البنات ها هو بدا كيتقلى، شفتي يعني الصبانيخ ديالنا قربوا يوجدوا. البنات واللي عندها الحامض مصير دير الحامض مصير، باش في الاول كنقول لكم ما تكثروش الملحة، يعني الا درتي الحامض مصير يعني كيكون مالح مع الزيتون، يعني كتكون الزيتون مقطع البنات هكا. صافي دابا الصبانيخ ديالنا وجدوا البنات. دابا نزيد الزيتون غنحرك شوية صافي ونطفي عليه. نتمنى البنات تجربوهم وتردوا عليا الخبار. يعني كتقدميهم شليضات يعني في طبيصلات صغار، يعني كيجيو روعه البنات. ها هما الصبانيخ ديالنا، يعني صافي كتشوفوا يعني مبقاوش كيطلقوا الماء، يعني نشفوا. نتمنى البنات تجربوهم ان شاء الله. كيف كتشوفوها هما الصبانيخ ديالنا وجدوا، يعني كيجيو بحال الشكل ديال الخبيزه البنات، يعني ما كاينش الفرق ما بينهم وبين خبيزه، كيجيو روعه لا في المذاق لا في كل شيء.